الجديد هذا العام ان زدنا حتى الرسوم، زدناها اكثر حيويه، plus de يشوفها وكانها صح، يعني زدنا التفاعليه اكثر. التفاعليه اكثر، هذه من جهه، وزدنا المؤثرات الصوتيه. المؤثرات الصوتية لما يكون عملية التنفس يسمعها، لما تكون بركان يسمع البركان، لما يكون زلازل كيف كيف الى اخره، يعني راه يعيش هذاك l'animation هذاك يعيشها. هذه من جهه، وزدنا الشرح الصوتي بلغه عربية بصوت جيد اخترناه باش يفهم. اذا التطبيق هو مكتمل، يعني فيه كل الشروحات وفيه كل راح التلميذ. كما قالوا لي، كنت في الاذاعة الثالثة عندها يومين، قالوا لي هكذا: اذا ما فهمش خلاص ما نقدروا نديروا والو.